أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد ذكر تفصيل معركة مؤدة كما يلي: عن عوف بن مالك الأشجعي رضي الله عنه قال: خرجت مع من خرج مع زيد بن حارثة رضي الله عنه تعالى عنهما في غزوة مؤتة، ورافقني مددي من المسلمين من اليمن ليس معه غير سيفه، فنحر رجل من المسلمين جزورا فسأله المددي طائفة من الجلد فأعطاه إياه، فاتخذه كهيئة الدرقة. ومضينا ولقينا جموع الروم فيهم رجل على فرس له أشقر عليه سرج مذهب وسلاح مذهب، فجعل الرومي يغزو المسلمين، فقعد له المددي خلف صخرة، فمر به الرومي فعرقب فرسه بسيفه بعد أن تقاتل، وخر الرومي فعلاه بسيفه فقتله وحاز بسلاحه وفرسه. فلما فتح الله تعالى على المسلمين بعث خالد بن الوليد إلى هذا اليمني الذي قتل الرومي، فأخذ منه بعض السلب، أي طلب منه أن يودعه عنده. قال عوف: فأتيت خالدا وقلت له: أما علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى بالسلب؟ ولما كان خالد بن الوليد حديث العهد بالإسلام، فظن عوف أنه قد لا يعلم بأن الله تعالى قد قضى أن السلب للقاتل، أي من قتل أحدا من العدو فله سلبه. قال خالد بن الوليد: بلى، ولكن استكثرت، أي السلب الذي أخذه اليمني كان أكثر مما ينبغي أن يلقاه. فقلت: لتردنه أو لأعرفنك عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأبى أن يرد عليه. قال عوف: فاجتمعنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقصصت عليه قصة المددي وما فعل خالد، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لخالد: ما صنعت؟ قال: استكثرته فأخذت منه شيئا. قال صلى الله عليه وسلم: رد عليه ما أخذت منه. قال عوف: دونكما يا خالد، ألم أقل لك؟ أي كيف يمكنك يا خالد أن تأخذ منه هذا المال الآن؟ فرد عليه الآن، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قد قضى. ألم أقل لك أن ترد عليه ما أخذت منه؟
على أي حال، فلما كان عوف يوجه هذا الكلام إلى خالد سمعه النبي صلى الله عليه وسلم، فقال صلى الله عليه وسلم: وما ذاك؟ فأخبرته. ولم يخبر عوف النبي صلى الله عليه وسلم قبل هذا عن الواقعة كلها. وبعد ذلك أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأنه قال لخالد أن يرد ما أخذ، إلا أن خالدا لم يستجب له. فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: يا خالد لا ترد عليه، أي قال له بأنني قلت لك أن ترد ما أخذت منه، ولكن الآن لا ترد عليه شيئا. ثم قال صلى الله عليه وسلم: هل أنتم تاركون أمرائي لكم صفوة أمرهم وعليهم كدره؟ أي عندما يصبح أحدكم أميرا ثم إن قلتم بعد ذلك إن قراره ليس صحيحا، فبذلك تريدون أن يعود إليكم طهارة أمره أو نقاؤه، وإذا كان هناك أي جانب سيء فيذهبوا إلى الأمراء. هذا خطأ كبير. وبما أنك أخبرتني بالأمر كله الآن، فأنا أسترد الأمر الأول وأقول: ما فعله خالد كان صحيحا. وهنا أراد النبي صلى الله عليه وسلم إقامة هيبة الأمير وكرامته، فقال بأنكم بهذه الطريقة تعيرون الأمير بأنه أخطأ في كذا وكذا، وهذا لا يليق. لذلك استرد صلى الله عليه وسلم القرار الأول. عن جابر رضي الله عنه قال: أصيب بمؤتة ناس من المسلمين، وغنم المسلمون بعض أمتعة المشركين، وكان فيما غنموا خاتما جاء به رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: قتلت صاحبه يومئذ، فنفلنيه رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن خزيمة بن ثابت رضي الله عنه قال: حضرت مؤتة فبارزني رجل من الروم يومئذ فأصبته، وعليه بيضة له فيها ياقوتة، فلم تكن همتي إلا الياقوتة فأخذتها. فلما رجعنا إلى المدينة أتيت بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فنفلنيها. فبعتها زمن عثمان ب100 دينار، فاشتريت بها حديقة نخل. قال ابن كثير: وهذا يقتضي أنهم غنموا منهم فلم يتلقوا الهزيمة، بل حصلوا على غنائم الحرب، ولم يكن هناك أي مجال للهزيمة، بل كانت هذه استراتيجية عسكرية اعتمدوها، والتي بسببها انسحبوا. على أي حال سلبوا من أشرافهم وقتلوا من أمرائهم. عن خالد بن الوليد رضي الله عنه قال: لقد اندقت في يدي يوم مؤتة 9 أسياف، وما ثبت في يدي إلا صفيحة يمانية. وقال محمد بن يوسف: وهذا يقتضي أنهم أثخنوا فيهم قتلا، ولو لم يكن كذلك لما قدروا على التخلص منهم، إذ كان المسلمون 3000 والمشركون أكثر من 200,000. وهذا وحده دليل مستقل لعلو كعب المسلمين، والله أعلم. وقد ذكر ابن إسحاق أن قتبة بن قتادة الذي كان على ميمنة المسلمين حمل على مالك بن رافلة، وهو أمير أعراب النصارى، فقتله، وقال قتبة يفتخر بذلك: طعنت ابن رافلة بن الأراش برمح مضى فيه ثم انحطم، ضربت على جيده ضربة فمال كما مال غصن السلم، وسقنا نساء بني عمه غداة رقوقين سوق النعم. عن أسماء بنت عميس رضي الله تعالى عنها قالت:
دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أصيب جعفر وأصحابه فقال: آپ نے فرمایا میرے پاس جعفر کے بیٹے ائتيني ببني جعفر. میں نے انہیں اپنے فأتيته بهم فشمهم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنے ساتھ لگایا وذرفت عيناه سے آنسو گرنے لگے فقلت: میں نے عرض کی يا رسول الله اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے والدین آپ بأبي أنت وأمي ما يبكيك؟ کیا آپ کو حضرت جعفر اور أبلغك عن جعفر وأصحابه شيء؟ آپ سے قال: نعم، أصيبوا هذا اليوم. آج ان کے سروں پر شہادت کا تاج سج گیا ہے وہ کہتی ہیں قالت: فقمت أصيح واجتمعت إلي النساء وخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أهله فقال: آپ نے فرمایا لا تغفلوا عن آل جعفر أن تصنعوا لهم طعاما فإنهم قد شغلوا بأمر صاحبهم. مشغول کر دیا یعنی أي نصح الناس أن يرسلوا طعاما إلى بيتهم. حضرت انس روایت کرتے ہیں عن أنس رضي الله عنه قال: نعى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر زيدا وجعفر وابن رواحة للناس يوم أصيبوا قبل أن يأتيه خبرهم فقال: ظاہری طور پر ان کی شہادت کی خبر نہیں آئی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا أخذ الراية زيد فأصيب ثم أخذها جعفر فأصيب ثم أخذها ابن رواحة فأصيب وعيناه تذرفان حتى أخذ الراية سيف من سيوف الله ففتح الله عليهم. کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے حتیٰ کہ اسلام کا جھنڈا اللہ تعالیٰ کی تلواروں میں سے ایک تلوار نے پکڑ لیا ہے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح عطا کی وفي رواية أن سيدنا يعلى بن أمية رضي الله عنه جاء النبي صلى الله عليه وسلم بخبر أهل مؤتة موتا کی خبر لے کر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: اگر تم پسند کرو إن شئت أخبرني وإن شئت أخبرك بخبرهم. تو میں تمہیں ان کے بارے میں بتا دیتا ہوں أي قال له صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى أنبأني أنا أيضا فهل تريد أن تخبرني أولا أو أخبرك أنا أولا؟ فقال: بل أخبرني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. سارا واقعہ بتا دیا انہوں نے عرض کی فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم خبرهم كله فقال: والذي بعثك بالحق ما تركت مما حدث لهم حرفا واحدا. آپ نے فرمایا اللہ نے میرے لیے زمین کو بلند کر کیا یہاں تک کہ میں نے ان کا مارکا دیکھا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل رفع لي الأرض حتى رأيت معركتهم ورأيتهم في المنام على سرر من ذهب مجھے کہا گیا ورأيت في سرير عبد الله بن رواحة زرارا عن سريري صاحبيه فقلت: ما سبب ذلك؟ فقيل لي: مضيا وترددا بعد التردد ثم مضى وقد ورد ذكر هذا التردد في الخطبة الماضية إذ قال بنفسه: قد خطر ببالي ألا أقاتل. وفي رواية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أريت جعفر وزيدا وابن رواحة في خيمة من در فرأيت زيدا وابن رواحة في أعناقهما صدودا ورأيت جعفرا مستقيما ليس فيه صدود. وقيل لي إنهما حين غشيهم الموت اعترضا أو كأنهما صدا بوجهيهما. أما جعفر فلم يفعل وأن الله تعالى أبدل عضديه بجناحين يطير بهما في الجنة حيث شاء. وفي رواية أن سيدنا عبد الله بن عمر كلما سلم على عبد الله بن جعفر قال: السلام عليك يا ابن ذي الجناحين. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله تعالى عنه بيانا لبعض المسائل: أما المسائل الصعبة ففهمها البعض ولم يفهمها البعض الآخر، وهناك حاجة إلى أن يشرحها لهم العارفون، لأن عامة الناس إما أنهم لا يتأملون فيها بأنفسهم أو أن قلوبهم لا تكون مهيئة لجذب فضل الله تعالى نتيجة إثم من الآثام.
هذه المضامين صعبة تكون على نوعين بوجه عام. الأول المضامين العلمية المبنية على فلسفة دقيقة. خذوا مثلا التوحيد، فكل واحد يستطيع أن يفهم من هذه المسألة أن الله واحد. أما دقائقها الأخرى التصوفية مثل كيف يؤثر التوحيد على كل فعل من أفعال الإنسان، فهي بحاجة إلى عارف وإلى عالم لشرحها للآخرين، إذ لا يقدر كل واحد على أن يستخرج هذه الدقائق. إلا أنه سيفهم حتما أن القرآن الكريم لا يقول بإله آخر، فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم إنه أحد. والنوع الثاني هو أن هذه المشاكل تنشأ عن مفاهيم لا تكون علمية، ولكنها تكون قد ذكرت بلغة التشبيه والاستعارة، أي لا تكون بعض المسائل علمية ولكنها تتضمن جملا وتعابير مهمة لا يستوعبها الناس، فحين تذكر يفهمها الناس على عكس المراد تماما. يتابع حضرته ويقول إن عامة الناس يستنتجون لعدم فهمهم لغة الاستعارات معاني غير حقيقية. فمثلا حدث في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه أمر زيد بن حارثة قائدا على الجيش للحرب في الشام، وقال: إذا قتل زيد فليتولى جعفر بن أبي طالب القيادة، وإذا قتل جعفر فليتولها عبد الله بن رواحة. فحدث كما قال النبي صلى الله عليه وسلم بالضبط، وقتل زيد وجعفر وعبد الله بن رواحة كلهم رضي الله عنهم. فتولى خالد بن الوليد قيادة الجيش وعاد به بسلام وأمان. عندما وصل هذا الخبر إلى المدينة بدأت النساء اللواتي قتل أزواجهن والآباء الذين قتل أولادهم بالبكاء بقدر ما تسمح به الشريعة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم على سبيل العزاء وليس لتجتمع النساء ويبدأن بالبكاء: لا بواكي لجعفر، إذ كان من أقاربه فأبدى العزاء. أرى أنه صلى الله عليه وسلم لم يقصد من هذا القول قط أن يبكي أحد على جعفر، بل كان المراد منه أن أخانا أيضا قتل في الحرب ولا نبكي عليه، فلتصبروا أنتم أيضا. هذا ما كان صلى الله عليه وسلم يريد أن ينصحهم به، لأن أقارب جعفر إما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أم علي رضي الله عنه، وما كان لهما أن يبكيا بسبب علو مكانتهما، أي ما كان يليق بالنبي صلى الله عليه وسلم ولا بعلي رضي الله عنه أن يصرخا، فكان عندهما إدراك. وعلى أغلب الظن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا بواكي لجعفر، من منطلق أن أخاه جعفر أيضا قتل وما بكى عليه. فلما سمع الأنصار الذين كانوا حريصين دائما على أن يعملوا بكل ما يقوله النبي صلى الله عليه وسلم قوله صلى الله عليه وسلم هذا، قالوا لنسائهم: اتركنا البكاء والعويل هنا، واذهبنا إلى بيت جعفر رضي الله عنه وابكينا هنالك. فاجتمعت النساء في بيت جعفر رضي الله عنه وبكين بشدة. ولما سمع رسول الله أصوات البكاء سأل عما يجري. قال الأنصار: لقد قلت يا رسول الله أنه لا بواكي لجعفر، فأرسلنا نساءنا إلى بيته ليبكين، فهذا هو صوت بكائهن. قال صلى الله عليه وسلم: لم أقصد ذلك، فاذهبوا وامنعوهن، إنما قصدت أن عليكن الصبر كما صبرت أنا. فذهب أحدهم ومنعهن، فقلنا: من أنت لتمنعنا؟ لقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم متأسفا: لا بواكي لجعفر، فكيف تمنعنا؟ عاد الأنصاري مع هذا الجواب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن بعض الناس يحبون أن يذكروا كل صغيرة وكبيرة عند الآخرين، فقال: إنهن لا يطعنني. قال: فاحثوا في أفواههن التراب.
وهذا تعبير قصد به النبي صلى الله عليه وسلم أن اتركهن وشأنهن وسيسكتن تلقائيا بعد شيء من البكاء. ولكن الرجل أخذ التراب في قماش وبدأ يحثوه على رؤوسهن، فقلنا: ماذا تفعل يا جاهل؟ قال: لقد قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: احثوا في أفواههن التراب، فلا بد لي من فعل ذلك. هذا كلام مجازي لكنه بدأ ينفذه حرفيا. ولما علمت السيدة عائشة رضي الله عنها ذلك زجرته وقالت: لم تفهم قصد النبي صلى الله عليه وسلم، إذ كان يريد من قوله هذا أن اتركهن وشأنهن وسيسكتن بأنفسهن بعد شيء من البكاء، ولم يقصد صلى الله عليه وسلم أن تذر التراب على رؤوسهن. إذن كان كلام النبي صلى الله عليه وسلم المذكور من باب الاستعارة، ولكن الرجل بدأ بإلقاء التراب عليهن عمليا. أحيانا لا يسع الناس لفهم الكلام المجازي. الجدير بالملاحظة هنا أن الرجل لم يفهم الكلام إذ لم يكن يملك عقلا كافيا، وفهمته السيدة عائشة، ويأخذون منها معنى حرفي ينافي الحقيقة، وهكذا ينقلب الموضوع رأسا على عقب. من هذا الحديث يتبين عشق الصحابة رضي الله عنهم للنبي صلى الله عليه وسلم أيضا، وذكره سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه في موضع آخر بعد ذكر هذا الحدث، فقال: إن إرسال الصحابة نساءهم للبكاء في بيت جعفر يكشف لنا مدى الحب الذي كانت تكن قلوبهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم. لم يدعهم حبهم الشديد هذا يفكرون فيما قصده النبي صلى الله عليه وسلم بقوله هذا، بل أمروا نساءهم فورا وقالوا: انسينا حزنكن واذهبن وشاركن رسول الله صلى الله عليه وسلم في حزنه. من هنا يمكنكم أن تدركوا مدى ما في قلوبهم من حب وعشق لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فبمجرد أن سمعوا قول النبي صلى الله عليه وسلم: أما بيت جعفر فلا يسمع منه صوت بكاء، ظنوا أنهم قد أخطأوا ببكائهم على شهادة أقاربهم، وأن الحزن الحقيقي هو ما أصاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه: إن هذا حادث بسيط في بادئ الأمر، لكن قلما تجدون مثالا أروع من ذلك للتعبير عن المشاعر والعواطف. كان هؤلاء قوما كانت خدماتهم ماثلة أمام عيني رسول الله صلى الله عليه وسلم دوما، وكانت تضحياتهم تتم أمامه في كل حين وآن، وكانوا يحبون رسول الله صلى الله عليه وسلم حبا لا يوجد له مثيل في أي علاقة دنيوية. فمن المنظور المادي ومن منطلق المشاعر كان ينبغي أن يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر اهتماما بمشاعرهم وأحاسيسهم، وأن يكون أقل محبة لنا بالمقارنة لمحبة منهم. أي كان المفروض أن يكون حب النبي صلى الله عليه وسلم لنا نحن الذين جاءوا بعد الصحابة في هذا العصر أقل كثير من حبه للصحابة الذين كانوا معه وكانوا يعبرون له عن حبهم له كل حين وآن. لكن محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا محدودة بقدر ما يمكن أن تكون المحبة البشرية غير محدودة. لم ترضى أن تكونوا أنتم، أي نحن الذين نعيش في هذا العصر، أقل همة، بل لم ترضى محبته العظيمة أن تكون أفراد الأمة في عصورها الوسطى أيضا قليل الهمة. فقال صلى الله عليه وسلم في مجلس بشأن الذين سيأتون بعده: إخواني الذين سيأتون بعدي سيكونون كذا وكذا. فشعر الصحابة رضي الله عنهم بالغبطة وقالوا: أهم إخوانك ونحن لسنا إخوانك؟ إننا نعيش معك ولكنك لم تصفنا بكلمة إخوانك، أما الذين سيأتون بعد فتسميهم إخوانك. فقال صلى الله عليه وسلم: أنتم أصحابي وهم إخواني. أي أليست بنعمة عظيمة عليكم أنكم ترونني وتخدمون الدين عائشين معي؟
لا شك إنها نعمة عظيمة عليكم. أما الذين لن يرونني والذين سيعتون بعدي فدعوني أقول كلمة عنهم أيضا حتى يطمئنوا ولترتفع هممهم. وهكذا رفع النبي صلى الله عليه وسلم همم الذين يأتون فيما بعد. فانظروا كيف رفع صلى الله عليه وسلم هممكم بقوله: لا أدري أول أمتي خير وأفضل أم آخرها. وهناك روايات أخرى بشأن شهداء مؤتة. ورد في كتاب البداية والنهاية للعلامة ابن كثير بعد ذكر هؤلاء الشهداء أن عددهم كان 12 شهيدا، وبعض الروايات تذكر أن عددهم أكثر من ذلك. على كل حال إنها لمعجزة عظيمة أن يتلقى جيشان أحدهما يقاتل في سبيل الله وعددهم 3000 مقاتل فقط، وآخر عددهم 100,000 من الروم و100,000 من النصارى، ويخوضان معركة ضارية، ومع ذلك لا يستشهد من المسلمين إلا 12 فقط. أما المشركون فقد هلك عدد كبير منهم. قال خالد رضي الله عنه: في ذلك اليوم كسرت في يدي 9 سيوف، ولم يثبت في يدي سوى سيف واحد يماني. ومن هنا يمكنكم أن تقدروا كم من المشركين قد هلكوا بسيوفه تلك. وورد بشأن عودة المسلمين إلى المدينة ثم استقبال النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة لهؤلاء العائدين. مر المسلمون عند قفولهم من مؤتة بقرية بها قلعة، وكان أهلها قد قتلوا مسلما عندما مروا بها ذاهبين للقتال، فحاصر المسلمون هذه القلعة حتى فتحوها، وقتل خالد رضي الله عنها زعماءها. وحينما قفل المسلمون إلى المدينة من معركة مؤتة خرج لاستقبالهم النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة رضي الله عنهم، لكن بعضهم كانوا غاضبين عليهم بأنهم لماذا لم يستشهدوا في المعركة، وأن ما حصل ليس فتحا، فأخذوا يحثون التراب على هؤلاء الجنود القافلين ويعيرونهم قائلين: يا أيها الفارون، لقد هربتم من سبيل الله تعالى. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنهم ليسوا بفارين، بل هم الكرارون، أي الذين يعودون ويهاجمون مرة أخرى. عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: عندما رجع المسلمون من معركة مؤتة رجعت أنا أيضا معهم. وفي رواية أنه قال: كنا خجلين بأننا قد فررنا من القتال، وكنا نظن أننا هربنا من المعركة، والواقع أن العدو نفسه كان قد انحاز عن ساحة القتال، فلم يتعقبه المسلمون واغتنموا الفرصة ورجعوا، وهذه كانت استراتيجية قتالية جيدة. ومع ذلك ظن بعضهم أنهم قد فروا من الزحف. يقول ابن عمر: وقال أحدهنا: لو دخلنا المدينة لقتلنا، فدخلنا المدينة ليلا واختفينا. كان بعضهم خجلين لدرجة أنهم لم يدخلوا المدينة إلا ليلا واختفوا. ثم قلنا: لو عرضنا أنفسنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فاعتذرنا إليه، فإن كانت لنا توبة وإلا ذهبنا، أي ذهبنا للقتال ثانية أو ذهبنا من المدينة نفسها. فأتينا النبي صلى الله عليه وسلم قبل صلاة الفجر فقال: من القوم؟ قلنا: نحن الفرارون. كانوا خجلين جدا فقالوا بأنفسهم: نحن الفرارون من هناك. فقال صلى الله عليه وسلم: بل أنتم الكرارون وأنا فئتكم، أو قال: وأنا فئة كل مسلم. فقبلنا يده. فالنبي صلى الله عليه وسلم قد عاملهم ببالغ اللطف والشفقة. ثم هناك سرية تسمى سرية عمرو بن العاص رضي الله عنه، وقد وقعت في جمادى الثانية من العام 8 الهجري، ويقال أيضا وقعت في العام 7 الهجري. وقد أجمع الجميع ما عدا ابن إسحاق على أنها كانت بعد غزوة مؤتة التي كانت في جمادى الأولى من العام 8 الهجري.
وورد عن سبب هذه السرية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم تلقى أنباء تفيد بأن جماعة من بني قضاعة يجتمعون للهجوم على ضواحي المدينة. وبنو قضاعة قبيلة قحطانية كانت تقطن ما وراء وادي القرى على بعد 10 أيام من المدينة. ورد أيضا بهذا الشأن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أرسل بعد غزوة مؤتة بفترة قصيرة عمرو بن العاص رضي الله عنه لمعاقبة هؤلاء القوم. وعمرو بن العاص رضي الله عنه هو ابن عاص بن وائل أحد سادات مكة، وقد أسلم عمرو رضي الله عنه في العام 7 من الهجرة أو في العام 8 بحسب رواية أخرى. يقول عمرو رضي الله عنه: بعث إلي النبي صلى الله عليه وسلم يأمرني أن آخذ ثيابي وسلاحي، فقال لي: يا عمرو، إني أريد أن أبعثك على جيش فيغنمك الله ويسلمك. قلت: إني لم أسلم رغبة في المال. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم المال الحلال الصالح للمرء الصالح. أي صحيح أنك لم تسلم من أجل المال، ولكن لو أعطى الله المال فهذا أمر جيد. ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعد تحت إمارة عمرو جيشا قوامه 300 من المهاجرين والأنصار، بينهم 30 فارسا. فعقد صلى الله عليه وسلم لعمرو لواء أبيض وجعل معه راية سوداء، وأمره أن يستعين بمن مر به من بلية وعذرة وبلقين. كان عمرو رضي الله عنه يمتلك مهارة خاصة في الحرب، وكان يعلم بفنون القتال، وقد عينه رسول الله صلى الله عليه وسلم أميرا لهذه السرية بسبب مهارته الحربية. ومن أسباب إرسال عمرو رضي الله عنه في هذه السرية أيضا أن جدته كانت من قبيلة بلي، ولذلك كان بإمكانه أن يكون وسيلة مناسبة لإقامة علاقات طيبة مع بني بلي. خرج جيش المسلمين فسار الليل وكمن النهار حتى وصل إلى منطقة قبيلة جذام بالقرب من عين سلاسل، ونسبة إلى هذه العين سميت هذه السرية بسرية ذات السلاسل. ورد أيضا ذكر وصول المدد من المدينة، فلما بلغوا قريبا من العين علموا أن للأعداء جمعا كثيرا، فبعث عمرو رضي الله عنه رافع بن مكيث إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يستمده، فبعث إليه أبا عبيدة بن الجراح رضي الله عنه وعقد له لواء، وبعث معه 200 من سراة المهاجرين والأنصار فيهم أبو بكر وعمر رضي الله عنهما، وأمره أن يلحق بعمرو وأن يكونا جميعا ولا يختلفا، وكان يريد بذلك أن يكونا جميعا ولا يختلفا وأن يظل عمرو أميرا. ورد في تفسير ذلك أن في مناسبة جمع المسلمون الحطب يريدون أن يوقدوا نارا ليصطالوا عليها من البرد، ولكن عمرا منعهم. وفي رواية أن عمرا حين منعهم من إشعال النار غضب عمر بن الخطاب وهم أن يأتيه، فنهاه أبو بكر وأخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يستعمله إلا لعلمه بالحرب. عندما عاد عمرو رضي الله عنه أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كره إشعال النار لئلا يرى العدو قلة عددهم فيستدعي تعزيزات ويهاجمهم، فأثنى عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. باختصار، ورد في التفصيل أن المسلمين ساروا من هناك حتى وصلوا إلى منطقة العدو وداسوه وانتصروا عليه. عندما انتهوا إلى موضع بلغهم أنه قد كان به جمع، فلما سمع العدو بمجيء المسلمين تفرق، فتعقب المسلمون العدو حتى لقوا جمعا ليسوا بالكثير،
فحمل المسلمون عليهم فهزموهم وتفرق الباقون. وقام المسلمون هناك أياما لا يسمع لهم بجمع ولا مكان صاروا فيه إلا قاتلهم عمرو، وكان يبعث أصحاب الخيل فيأتون بالشاء والنعم. ثم انطلق المسلمون عائدين إلى المدينة، وبعث عمرو عوف بن مالك الأشجعي رضي الله عنه بشيرا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بقفولهم وسلامتهم وما كان في غزواتهم. ثم ورد ذكر سرية أبي عبيدة بن الجراح رضي الله عنه. وقعت هذه السرية في رجب السنة 8 الهجرية. لقد سجل حضرة مرزا بشير أحمد رضي الله عنه في نهاية كتابه سيرة خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم فهرسا مقترحا لما بقي من السيرة النبوية. ووفقا لذلك فإن سرية أبي عبيدة رضي الله عنه وقعت في رجب السنة 8 الهجرية الموافق لنوفمبر سنة 629 ميلادية. ولهذه السرية أسماء أخرى. تعرف هذه السرية باسم سرية سيف البحر وسرية خبط أيضا. وسيف البحر تعني ساحل البحر، وسميت بهذا الاسم لأن الصحابة رضي الله عنهم نزلوا على ساحل البحر الأحمر خلال هذه السرية. أما تسميتها سرية خبط أي جيش أكلة الأوراق فذلك لأن الصحابة رضي الله عنهم اضطروا في أثناء هذه السرية إلى أكل أوراق الأشجار. كان أمير هذه السرية أبو عبيدة بن الجراح رضي الله عنه. بعثه النبي صلى الله عليه وسلم في 300 راكب من الأنصار والمهاجرين إلى فرع لبني جهينة. وكان في هذا الجيش حضرة عمر رضي الله عنه أيضا. وكانوا بنو جهينة يقيمون بالقبلية، وهي تقع قرب ساحل البحر على مسافة 5 ليال من المدينة. يذكر أن الهدف من هذه السرية كان حماية عير لقريش مكة كانت تحمل الغلة وتسير على ساحل البحر من الشام إلى مكة، حيث كانت معرضة لخطر الهجوم من قبيلة من جهينة. وكان ذلك في زمن صلح الحديبية. وبما أن جهينة كانوا حلفاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد اتخذ صلى الله عليه وسلم تدبيرا حكيما بإرسال سرية حماية احتياطية إلى تلك المنطقة لمنع التعرض لقافلة قريش القادمة من الشام حتى لا يجد قريش حجة لنقض معاهدة الصلح. لقد أرسلوا لحماية قافلة القريش كي يضمنوا سلامتها من أي هجوم محتمل من القبائل القاطنة في المنطقة، وذلك لأن صلح الحديبية كان قد أبرم مما أوجب على المسلمين حماية الكفار التزاما بهذه المعاهدة الجديدة. لهذا السبب أرسل النبي صلى الله عليه وسلم جيشا مكونا من 300 رجل لحماية القافلة حتى تمر بسلام. يتضح من ذلك أن الصحابة لم يذهبوا للقتال، ولذلك لا نجد ذكر أي قتال خلال إقامتهم التي استمرت أكثر من 15 يوما. ورد بعض التفصيل عن انطلاق هذه السرية وعن فناء الزاد. وقال جابر رضي الله عنه عن هذه السرية: بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في 300 راكب. أمر علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا عبيدة بن الجراح رضي الله عنه، ولم نمض طويلا حتى فني الزاد، فأمر أبو عبيدة بأزواد الجيش أي ليأتي كل ما عندهم من الزاد، فجمع فكان مزود تمر، وكان يقوتنا كل يوم قليلا قليلا، ثم صار يعطينا تمرة تمرة حتى فني. وفي رواية سأل الراوي جابرا: ما تغني عنكم تمرة؟ قال: لقد وجدنا فقدها حين فنيت، أي عندما لم يبق شيء. حينها شعرنا بأنها أيضا كانت غنيمة. وفي رواية أن جابر رضي الله عنه قال: كنا نمصها طول النهار ثم نشرب عليها الماء فتكفينا يومنا إلى الليل. قال جابر رضي الله عنه:
فأقمنا بالساحل نصف شهر نرصد عير قريش، فأصابنا جوع شديد حتى أكلنا الخبط، فسمي ذلك الجيش جيش الخبط. قال: بسبب هذا الطعام أصبحنا ضعفاء جدا، وأصيبت شفاهنا وأطراف أفواهنا بالجروح، حتى أن شخصا قال: لو لقينا عدوا ما كان بنا حركة إليه لما نالنا من الجهد ولما استطعنا مواجهته. ورد ذكر نحر الإبل أيضا من أجل الطعام. قال جابر رضي الله عنه: كان رجل من القوم نحر 3 جزائر، ثم نحر 3 جزائر، ثم نحر 3 جزائر، ثم إن أبا عبيدة نهى. ويعلم من كتاب السير أن هذا الرجل كان قيس بن سعد رضي الله عنه. قال قيس بن سعد: من يشتري مني تمرا بجزور أنحرها هاهنا وأوفيه الثمن بالمدينة؟ أي لما رأى حالة جوع الصحابة قال: أشتري الجزور هنا وأنحرها لكي أهيئ لكم الطعام. كان عمر رضي الله عنه موجود، فقال: يا عجبا لهذا الشاب، ليس لديه من مال وهو يتصرف في مال الآخرين، وأن له أن يعطي المال بعد وصوله إلى البيت، إذ ليس لديه نخيل. لقي قيس رجلا من جهينة فقال: بعني جزورا وأوفيك ثمنه من تمر المدينة. فقال الجهني: والله ما أعرفك، من أنت؟ قال: أنا قيس بن سعد بن عبادة. قال الجهني: ما أعرفني بنسبك، إن بيني وبين سعد خلة سيد أهل يثرب، فابتاع منه 5 جزائر، كل جزور بوسق من تمر، أي مقابل تمر قدرها 700 كيلوغراما تقريبا. قال الجهني: أشهد لي. فأشهد له نفر من الأنصار ومعهم نفر من المهاجرين. قال عمر بن الخطاب: لا أشهد، هذا يدان ولا مال له، إنما المال لأبيه، أي أنه لا يملك النخيل، وإنما النخيل لأبيه، فمن أين سيعطي التمر؟ على أي حال، فلما قدم الجيش المدينة سأل سعد قيس: ما صنعت في مجاعة القوم حيث أصابتهم؟ قال: نحرت. قال: ثم ماذا؟ قال: نحرت. قال: ثم ماذا؟ قال: نهيت. قال سعد: من منعك؟ قال قيس: أبو عبادة. قال: ولما؟ قال: زعما أنه لا مال لي، وإنما المال لأبي. قال سعد: أعطيك 4 حوائط، أدنى حائط منها تجد منه 50 وسقا، هذا مقدار كبير يصل إلى عدة مئات من الكيلوغرامات. وكتب سعد بذلك كتابا وأشهد أبا عبيدة وغيره. وقدم شخص من الجهينة المدينة مع قيس فأوفاه أوسقه وحمله وكساه. عن جابر قال: بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم ما فعل قيس، قال: إن الجود لمن شيمة أهل ذلك البيت. يكتب سيد زين العابدين رضي الله عنه عن هذا الحادث: إن صبر الصحابة الكرام رضي الله عنهم الكبيرة في شدة الجوع وعدم تعرضهم لأي قافلة أو قرية للحصول على الطعام هو دليل كاف على أن الغزوة المذكورة لم تكن من أجل حرب، وما كان هؤلاء الأطهار يرون الظلم أو الاعتداء على أحد جائزة. وفي هذه الحالة أيضا دبر الله تعالى لسد جوعهم، فقد جاء بهذا الشأن، إذ يقول جابر في بيان وقائع هذه السرية: انطلقنا على ساحل البحر، فألقى إلينا البحر دابة يقال لها العنبر،
وفي لفظ حوتة. يقول العلامة الأزهري إن العنبر حوت بحري كبير يبلغ طوله إلى ما يقارب 50 مترا. يقول جابر: أكلنا منه نصف شهر، وفي رواية 18 ليلة أو شهرا كاملة، أي في أثناء إقامتهم وإلى يوم عودتهم، وادهنا من ودكه حتى عادت أجسادنا كما كانت، أي زال الضعف الذي أصابهم بسبب الجوع. قال جابر: ما معناه؟ كانت عيناه مثل جرتين كبيرتين، وأخرجنا منه عدة جرار زيتا، وقطعنا من جسده قطعات كبيرة، وبعنا شيئا من لحمه في الأسواق أيضا. بخصوص الجلوس في عين الحوت هناك روايتان مختلفان. يقول جابر رضي الله عنه إن 6 أشخاص جلسوا في عينه، وتقول رواية أخرى إن 30 شخصا جلسوا فيها. أمر أبو عبيدة بضلع من أضلاعه فنصب، وفي رواية ضلعين فنصبا، ونظر إلى أطول رجل في الجيش وهو قيس، وأطول جمل فحمله عليه ومر من تحته راكبا فلم يصبهما. وقد ورد عن العودة إلى المدينة. قال جابر: فلما قدمنا المدينة أتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرنا له ذلك، فقال: رزق أخرجه الله تعالى لكم، فهل معكم من لحمه شيء فتطعمونه؟ قال: فأرسلنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم منه فأكله. إلى هنا انتهى بيان اليوم. كنت أنوي أن ينتهي هذا البيان لتبدأ مواضيع أخرى، لكن تخلل الخطب ذكر بعض الشهداء، لذا بقي جزء من هذه الوقائع، ثم سيأتي ذكر فتح مكة. على أي حال هذا الذكر سيستمر مستقبلا. أود أن أقول اليوم أيضا كما قلت الجمعة الماضية: يجب أن ندعو كثيرا بخصوص حالة الحرب القائمة بين باكستان والهند، أن يسود بينهما جو من الصلح والسلام، لأن الأسلحة المستخدمة في الحروب هذه الأيام تقتل المدنيين أيضا، وهم يقتلون بالفعل في الوضع الحالي المتأزم. لذلك يجب علينا الدعاء أن يوافق الطرفان على الصلح ويتجنبوا خسائر كبيرة. وبهذا الشأن يجب أن نتذكر أن في هذه الأيام يعلق الناس بحرية ويقولون ما يشاءون على وسائل التواصل الاجتماعي أو غيرها من وسائل الإنترنت والإعلام الإلكتروني، مما يسبب ضررا أكثر من نفع، إذ يعبرون بشدة عما يريدون. ينبغي على الأحمديين تجنب ذلك، لأن في هذا التعبير ضررا أكثر من النفع. إذا كان لدى أحد رغبة قوية في إيصال رسالة ما، فلتكن مبنية على السلام والأمان. ألف المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام في أواخر حياته كتابا بعنوان رسالة الصلح، وكانت رسالته هي السلام والصلح. لذلك يجب على كل أحمدي أن يتذكر هذا ويسعى لأجله. نسأل الله تعالى أن يحمي الأرواح البريئة من الأذى. يبدو أن بعض القوى الكبرى تحاول تأجيج الوضع. إنهم يريدون أن تتقاتل القوتان وتضعفا، وأن تباع أسلحتهم أيضا. نسأل الله تعالى أن يحمينا من شرورهم. كذلك ادعوا لشعب فلسطين أيضا. نسأل الله تعالى أن يهيئ لهم سهولة ويسرا، وأن يتمكنوا من العيش بسلام في بلدهم. لكن يبدو ظاهرين أنه لا إمكانية للسلام، بل الجهود الجارية على إخراجهم من هناك بأي طريقة، وجميع القوى تشارك في ذلك. نسأل الله تعالى أن يهب للدول الإسلامية عقلا وفطنة فيتحدوا، وإذا فعلوا ذلك
يمكن أن تنحل كثير من المشاكل. أما إذا اندلعت حرب عالمية فإن اعتقاد بعض الناس وبعض البلدان بأنهم سينجون منها خاطئ، بل ستشمل الجميع في طياتها. لذلك يجب على الجميع تجنب هذا الفهم الخاطئ. نسأل الله تعالى أن يحفظ الجميع. الحل الوحيد كما أقول دائما هو أن يتوجهوا إلى الله تعالى، وهذا هو السبيل الوحيد الذي يمكن أن ينقذهم ولا سبيل آخر. نسأل الله تعالى أن يوفق الجميع لذلك. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.